بكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح نروح سفر على هنغاريا، هيك سفرة قصيرة، فقلت خل اخذكم وياه واسوي لكم vlog قصير يعني وهيك. فانه اتمنى ان تستمتعوا بال vlog. اذا انتم جداد على القناة، كالعادة لا تنسون تشتركون بالقناة على مود تشوفون الفيديوهات الجاية. عادي عادي. بس قريب ان بريطانيا بتطلع بالاتحاد. طبعا هسه اشترينا بيتزا على مود ناكل، على اساس يعني الي والاختي والاخت الثانية البوري. كل قطعة هالقد. هسه قبل شوية وصلنا من هنغاريا للنمسا، بس هسه راح نروح على مدينة ثانية بالنمسا، يعني من فيينا لمدينة ثانية، لأنه بابا عنده شغل هناك فرايحين هناك، وهم راح ناكل هناك على الأغلب. اليوم أكلنا خوش بوري، وهسه عملنا. الحديقة. وبما انه وصلنا للبيت، معناتها انه هسه نهاية هذا ال vlog. اتمنى انه استمتعتوا، انه عجبكم ال vlog، وانه شفتوا جزء بسيط هيك من حياتي. لا تنسون تشتركون بالقناة على مود تشوفون الفيديوهات الجاية، وتنطون like لهذا الفيديو. مواقع التواصل الاجتماعي مالتي راح تكون بصندوق الوصف كالعادة، واشوفكم بالفيديو الجاي. bye.